مرا متعاركه مع راجلها ومتغش عليه غش كبير، جت نهار تعيط عليه. الراتني خذت ابليس ولا خذتكش انت؟ بالله ويجي منها هو الخو ياخذ اخته. واحد يسأل في راجل. خويا بربي سامحني، اقرب ثنيه للسبيطار منين؟ اقرب ثنية سهلة ياسر، غمض عيونك وشق الكياس. راجل نهار قاعد قدام دارهم يقرا في جريدة عامل bon كيف، هو كاكا وجات مرته ضربتها بغطاء كسرون على راسه. تشبيك يا مراه، هبلتي درا؟ انا اللي هبلت ولا انت؟ شنو الورقة ما مكتوب عليها سوسو هذه لقيتها في جيب الفيستا بتاعك؟ سوسو؟ سوسو، سوسو هذاك اسم الحصان نشجع فيه في السباق. نحسبها حاجة هكا ولا هكا. لا يا مراه باهيشي تو بتاع هذا احنا. نصيف ساعة ورجعت له وزادت عاودت ضرباتها بغطاء كسرون على راسه. شبيك شباب زاد، شبيك يا بنتي شبيك؟ والحصان نتاعك طالبك على التليفون. واحد طلق مرته سألوه اصحابه على السبب. هاي مطلقها ما انا ما طلقهاش الا انا شاركت في مسابقة وربحت جائزة إقامة في فندق مع شخص، حبيت نعرف شكون الشخص هذا. واحد مشي للبلفيدار يعمل في دوره، دوب ما دخل تعدى طول القفص نتاع الصيد وقف حذاه وحب يدخل راسه من ال barrière، جاه العساس يعيط. هاي خويا، هاي يا بابا يا بابا اش تعمل؟ دخل في راسك في القفص. خايف عليه الصيد ما يصبش العضه. واحد اسمه ماشي مشي نهار لدار جيرانهم يطلع عليهم، دوب ما دق الباب جاوبوه. هاي شكون البرة؟ ماشي ماشي. برا ربي معاك. mécanicien نهار يسألوا فيه الإذاعة. تنجمش تقول لنا شكون مطربك المفضل؟ والله مطربي المفضل أنا من هواة هامر دياب، مازدا الرومي، تاكسي عجرم. طفلة قاعدة مع خطيبها في قهوة وجبدوا يحكوا. قول تتفكر النهار اللي خرجنا أول مرة للمنتزه وبقيت ساعة كاملة وأنت تتكلم وأني ساعة كاملة ساكتة؟ هاي هذيك ساعة ننساها، ياك أحلى ساعة في حياتي. زوز عزايز حبوا يعرسوا ما لقوش كيفاش، عملوا إعلان في الجريدة: تزوج واحدة واحصل على الثانية مجانا. واحد نهار يسأل في صاحبه. توا قولي انت كي تجي باش تعرس باش تاخذ امرأة مزيانة سمحة برشا ولا امرأة هكاك وبر؟ كيفاش هما سمحة والهكاك وبر؟ عندك المرأة سمحة كي كرة القدم تلقى 22 راجل هما يلهدوا راه. اي والمرأة هكاك وبر؟ هذيك كي كرة التنس واحد يبع ثاني الآخر. واحد مزكي يروح من الخارج جايب parabole، ركب القصعة فوق السطح وخاف عليها لا يسرقوها. ايش باش يعمل لها؟ مشي بنى لها براكة وغطاها. جي يسألوا فيه الجيران قالوا له شنية البراكة اللي عملها فوق السطح؟ ذاك الصيد جبتها النارين معايا من الخارج، انا نربي فيه فوق السطح. بدوك الجيران الكل خايفين، هاو عندهم خليقة مازال كي خرج من الحبس، دوب ما خرج مشوا له يجروا. خويا برا شوف لنا حل مع هالجار هذا، راهو جايب صيد وحطه فوق السطح. مشي كان خليقة طلع فوق السطح، حل الباب نتاع البراكة يشوف القصعة، هبط يجري، دخلتوا عليه. تعال يا ودي تعال، قول لنا درا كبير ياسر الصيد. خويا يعني صيد ما راتش، اما رات القصعة اللي ياكل فيه. ثلاثة شاركوا مرة في مسابقة نتاع تأليف، قالوا لهم شكون يكتب مذكراته في أكثر صفحات، أعطوهم مهلة 3 أيام ورجعوا لهم. شافوا الأول لقوه كاتب 70 صفحة، والثاني كاتب 160 صفحة، والثالث كاتب 500 صفحة. حبوا يشوفوا ايش كتب، لقوه كاتب في أول صفحة: في يوم من الأيام ركبت على الحصان، وآخر صفحة: ثم نزلت من الحصان. أيوة الصفحات الأخرين كاتب فيهم تكتب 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 تكتب. واحد نهار سكران الضو لاحش شهر، يسوق في كرهبة، ضرب راجل طلع يخدم في ال télécom، جبد تليفونه direct وطلب 102. بالله سامحوني يا حبيبي نقول لكم راكم ولاتوا 101. قلت لك نعرف واحد استاذ بتاع كيمياء مرته ولدت جابت له وليد. ايش سموه؟ سماه سامي اكسيد الكربون. هاني نعرف استاذ نتاع maths، خذت واحد سارق جاب ولد. ايش سموه؟ شبه منحرف. واحد يتعدى كل يوم من قدام حانوت صلاح نتاع تلافز ويسأله: خويا بالله سامحني، من الجابون انت؟ لا لا خويا مش من الجابون. كل يوم هكاكا عبده. فد مسكين الصلاح. نهار قال والله لما نقول لها من الجابون ونشوف ايش يحب هذا. تعدى من قدام. خويا بربي سامحني، من الجابون انت؟ اي من الجابون. ايش بما عيونك مش مجبودين مال؟ طبيب نفساني جاه واحد سارق. يا دكتور راني عندي المرض هذا يحبك تداويني منه، نحب بطل السرقة برجولية، ما عادش نحب نسرق. باهي اسمع، الدواء هذا ياخذه وتو بقدرة ربي بعد شهر تجيني وتو تنحلك السرقة. اي وكان ما تنحتليش السرقة. وقتها شوف لي portable بالكاميرا مال. واحد لدى دخول متاعه سكران الضوء، لا شيء من الشرب وشيء من الفرحة بالعرس. بعد ما كملت السهرية روحت الناس الكل. تلفت العريس منا، تلفت منا، ما لقيه حتى حد، لقاها الصالة فرغت. تلفت بجنب لقى عروسه مقعمزة. والله عرفتم دار نسابي، عرفتم، قلت يسكروا ينسب بنتهم من هنا. واحدة نهار تحكي مع خطيبها. قول عمر لكان نهار تيه عيني تعطيني عينك. نعطيك عيوني الزوز، لا شبيني نخدم مصور انا. باهي كان تيح ايدي en panne. يا بنتي هز ايديا الزوز. باهي كان تيح رجلي en panne. نعطيك رجليا الزوز، رونالدينو انا. باهي صب لي دينار. والله يكلف فيك بالبوليس. راجل لاباس عليه نهار بنك في الدار، جات مرته تعيط وعامله شهة. اسمع اقول لك، اسمعني، هالشوفير هذايا يا طرده يا اني هو في الدار. لا شبيش عمل لك زاد؟ توا مرتين، مش المرة الأولى، هذه ثاني مرة اللي عمل لي بيها accident ولا قتلني. مثالش عزيزتي، نعطيه فرصة ثالثة. وليد يقرا في المكتب قتل باباه وعمه وحصلوه هو باش ينتحر، شدوه وقرروا فيه. يا ودي مش تستعرف علاش قتلت باباك ولا؟ ما خاطر في المكتب عاملين رحلة للأيتام فقط. ايوه علاش قتلت عمك؟ ما حبيت نهز ولد عمي معايا. باهي انت علاش حبيت تنتحر؟ ما نبطلوها الرحلة. ثلاثة مشحاحين نهار قاعدين في القهوة ويتعاندوا، شكون أشح من الآخر، شكون عكيت على الآخر. ناض الأول. أنا خويا نشد الطباشير ونصور دورة في الوطاء كبر الكرسي هكاك ونلوح الفلوس في الهواء، الفلوس اللي نشوف وسط الدورة هذوك للفقراء واللي يجوا لبرا لياني. لا خويا عاد ماكش مشحاح هكاك، أنا أشح منك. أنا خويا نصور دورة في الوطاء كبر الدار ونلوح الفلوس في الهواء، الفلوس اللي يجوا في وسط الدورة هذاك لياني، واللي يجوا لبرا للفقراء والمساكين هذاك. لا خويا مالا أنا أشح منكم الزوز. أنا خويا الفلوس اللي لوحها في الهواء صحيح، أما اللي يطيح في الوطا ذاك اللي واللي يقعد في الهواء هذاك للفقراء والمساكين. واحد مشحاح نهار خذي تاكسي وماشي للسبيطار، هم يمشوا في الثنية وكاكا ضرب التاكساجي على فرامه القاشي وبدا يعيط. يا خياني وقفوا الكرهبة راهي مش حابة توقف، يا خياني راني مش لاقي الفرا. ايه حبس القنطار يا خي. راجل جه نهار يحكي لمرته. قلت لك تعرفي كلمة زوجة بالبيزنطي معناها هي متورة تصبر. اي وتعرف انت اللي كلمة زوج بالاغريقي معناها معثور للابد. مقاول عنده chantier مازالوا كبدوا يخدموا فيه، عندهم 10 ايام. نهار حب يعمل contrôle على ال chantier نتاعه، دوب ما وصل لقيه خدام واقف ومكتف يديه، مشى له وبدا يعيط عليه. اسمع ودي التكركير ما نحباش، راهو واقف ومكتف يديك. يا سيدي راهو اسمع. لا تكلمني لا نكلمك، تعرف كيفاش؟ استنى طالع جاي. دخل يده الجبه جبد سطوشه وحسب له 10 ايام اعطاه حقهم. اسمع منظرك ماش نحب نشوفه هني. ومشى لل chef chantier يحكي له على الحكايه. نظر chef chantier. والله اسمع انت راك عملت مليح، اما حبيت نقول لك حاجه، الخدام هذاك راهو جاي يدبر في خدمه ما يخدمش معانا. راجل عنده مرته تتوحم، وين يجي باش يخرجها يحوسوا تكبش كان في جنينه الحيوانات وتحب تمشي تتفرج كان في القروده. 9 شهور على الحاله ذاك. نهار اللي شد الحس باش تولد هزها رجلها للسبيطار وبقي ساعتين وهو يستنى. دوب ما خرج الفرملي مشى له يجري. خويا طمني ولاد ولا بنيه؟ والله يا خويا ما نجمناش نعرفوه راه. علاش فما زاد؟ خاطر دوب ما هبط من كرشم المولود نقز من الشباك. واحد نهار قال لامه نحب نكمل قرايتي البرة. اي ولادي انا فرشت لك البرة. كبيرة مشات تزور جارتها، تلقاه ينجيك الخالق، حالتها حليله ومفجوعه. قالت لها شلبيه اش بيك مفجوعه وجهك اصفر؟ قالت لها وليدي وليدي يزمر ده وليدي، العشية عشيت ورجع لي من lycée يتروعش ووجهه اصفر، والله خايفة يطلعش عاقبوه واعطوه انذار. قالت لها سبق الخير سبق الخير بنيتي، بالك شي طردوه. واحد سي زوز شرب ال citron ميحي مال رياح، عقاب الفجر هو راجع للدار، دق الباب، حلت له بنته، جبدها من شعرها وعيط فرد عيطه، مبروكه وين كنت سهره؟ يحسب روحه هو الداخل ويا البرة. زوز سكارنا سي زوز ميحي مال رياح، يمشيو ويجيو كسوي glace، وهما راجعين ثم barre متاع حديد خارج من الحيط، واحد منهم شحال تضرب فيه، صاحبه من البعيد، اي رد بالك barre، قال له يسربيشي. امرأة شقالة نص طرناطة وين نحطك يا بقشوشانة سمينة، راجلها كي حب يحبسها في الدار يسكر فردة متاع باب برك، نهار وهي في عشوية قاعدة في الدار اهجم عليها سارق، شدته من شعره وبماشطة جابته فرش ببلاستين، طيحته على القاع وقعدت عليه بك الرزن الكل، وقالت لولدها عبوده فيسع البس صباطك مش عايط البوك فيسع. يا اخي السارق ولا يتشفع، يا عبوده ما تلبس صباطك تمشي عايط البوك حافي. انسان بو عائلة صاحب مشروع بيع دجاج، عنده 100 دجاجه، حصيله شهر 2 3 ما جابوا له حتى عظمه، يمشي لمسي الزوز شارب ال citron، 100 دجاجه ما تجيبوا لي حتى عظمه، وين الانتاج؟ جبد واحدة منهم وجر عليها الموس، قال الليلة ما تبات كان في الكسكسي، ال 99 ولاو ترعشوا الاخرين، قال غدوه الفجر نحب كل واحدة تحت حارة، ليلة كاملة قد دجاج بات يحالج، امشي مشي الماكينة، الصباح صبح قصد ربي، صحايبنا، جبد الدجاجة الاولى يلقى تحت حارة، او الانتاج، الثانية تحت حارة، الثالثة الرابعة، اخر واحدة يلقى تحت عظمتين صغار، شنو لالا؟ قالوا يرحم بايك راني ساردو. انسان باندي صاحب مشاكل وقف على جمرك يبيع الدخان، مولا المحل ولا يتروعش خايف، قالوا تفضل تفضل تفضل، قالوا اعطيني وحايد مالبورو وحايد رويال وحايد كانت وحايد كريستال، قالوا البياع تحبش حوايج اخرى وحايد يدفع الحساب. معلم يسأل في تلميذ، عبوده درسنا اليوم في الحساب، بوك تسلف 120 دينار، الشهر الاول رجع 20 دينار، اش يبقى للراجل؟ ما يبقى له شيء. كيفاش يا اخي ما تعرفش الحساب؟ ما تعرفش انت بابا. عروسه جديدة تتسكر راجلها، قالت له بشير بشير جارتي زنيخه صح عليها، عايشه فرحانة زهوانه مش كيفيانه، عايشه في فم مدفع صح عليها، طول النهار 24 ساعة وراجلها يدلل فيها يربش بيها يسمحك لي معسل، حصيله ماني فاهمه شيء، انت ما شفت منك شيء. قال يا مراة يا مراة بجاه ربي بجاه ربي افهمني مليح، هذاك يخدم جنيني، تلقى حتى كي يقول لها يا ورده يا فله يا جنينة حاجة هايلة ياسر، امانتي نخدم قابض على كاسه، اشنو مش نقول لك؟ قالت قول قول. قال به هاني مش نقول لك، عينيك عينيك الدينار، وذنك شيك وفمك بنك الدخار، وجهك بياسه ويديك كارته تحك في كارته. مرأة كبيرة مشات للطبيب، يا طبيب ميمتك ميمتك يا طبيب مريضة ماني فاهمة شيء، كل شيء في الدار نخلصوا مرتين، الضوء مرتين، الماء مرتين، التليفون مرتين، كريدي الحوانت نخلصوا مرتين، حتى من المليك نخلصوا في الكرا في الشهر مرتين، شوف لي حال يا طبيب ميمتك. قال الطبيب ما تخافش ما تخافش يا ميمتي، هذا مرض نفساني، تو نعطيك هالحريبشات امسح مات من ليلة اول حربوشه تستعملها ما بقاش كل شيء نتخلصوا مرتين، تولي تخلصوا مرة واحدة وتتخيل روحك خلصتها مرتين، لكن الغالب وانه ديما تخلص مرة واحدة وتتخيل روحك مرتين. فهمتني يا ميمتي؟ قالت فهمتك بالكدا. قداش ال visite؟ قال ب 10000. قالت هاي 5000، تخيل روحك خذيتها مرتين. الجنس اللطيف جنس لطيف، اما بعد ما يعرس هو اللي جنسي يا لطيف. واحد اتعرف على طفله قال له الصيف هذا نخطبك، نسالك سؤال واحد، تعرفتش على رجال قبل؟ خطبوكشي؟ يا اخي طبست راسها، قال اش بيك لالا حاشمه؟ قالت لا نعد فيهم. طفل صغير يسأل في أمه، ماما لحمة ما تطيرشي. قالت له لحمة ما تطير، ملا الوجه عاملة جوانح. قال ماما شبيه خدامتنا ما تطيرش؟ بابا ديما يقول لها يا حمامتي. قالت له الليلة نطيرها وليدي الليلة. إنسان بو عايلة كثرت عليه المشاكل، أخرج من الدار ما رجع، فص ملح وذاب. المرأة نتاعو هبلت، تكونسات، مشات تجري الشرطة، اجريولي اجريولي، الراجل عنده 6 شهور غايب على الدار ما رجعش، اجريولي. وزر للبوليس قال لها اعطيني وصافه يا ميمتي. قالت له اسمع، الشعر اصفر وعينيه ازرق. تلفتت بنتها قالت لها ماما هذوما مش اوصاف بابا. قالت لها اسكت، بالكش ندبروا راجل ما خايف. مرأة كبيرة وقفت على الدجاج وقالت له اذبح لي دجاجة. البياع حب يغفتلها، مد لها دجاجة بساق واحدة، وهي هكا في ساق. اسمع، قالت له شنو هذيك؟ ها؟ اش بيها دجاجة بساق واحدة؟ قال هذيك يا ميمتي واكلت ريحة، ضربتها دجاجة أخرى يفركت لها ساق. قالت له ما اسمع، اذبح لي الدجاجة الرابحة. المرأة تسأل في جارتها، يا منوبية شبي وليدك يقرا فوق السطح؟ قالت لها استك استك عليا كتكتيك يا كتكتيك يا نفيسة، هذاك يقرا فوق السطح باش نضربوا على التعليم العالي. طفل صغير يراجع في دروسه في الدار، بوه حب يمتحنه، قال له هشام اجا لهونيش اعطيني جملة تستعمل فيها كلمة حتى. قالوا حتى انت معلم. مرأة تكلم في اختها بال portable، منوبية شحالك؟ شحال مولا بيتك؟ قل لي وليدك نجحشي؟ كيفاش؟ خذا licence في الحقوق. ايا الحمد لله الحمد لله، العقبة المازوت في الاداب. عروسة جديدة تقرأ في فن الطبخ في المدرسة، نهار وهي راجعة من الامتحان عرضها راجلها، سألها قال لها شلبية ايش عملت في الامتحان؟ نجحتش؟ قالت ما نجحتش، طحت في البرودو. مرأة كبيرة مشات لطبيب الأسنان، قعدت تسأل فيه، قالت له اسمع وليدي يا طبيب جا ربي يقول لي بقداش تركبوا السنة؟ قال لها ب 5000، والزرصة؟ قال لها ب 15000. قالت واسمع ندير الحكاية هكا، ركب لي طاقم كل وسنة.